معظم المناطق هتلاقوا فيها شارع باسم المنطقة ككل بيعبر عنها وبتحس فيه بملامح المكان وبشكل سكانه. فهل ده هيكون حقيقي في رحلتنا؟ يلا بينا نتمشى جوه شارع المنيل رايح جاي. فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبدأ رحلتنا من هنا من على كوبري الملك الصالح واحنا رايحين على شارع المنيل في جزيرة الروضة الرائعة، واحنا موجودين على نيل مصر العظيم، وما زلنا في جولاتنا بننهل من جمال وروعة وعراقة شوارع مصر. لسه بنتمشى جوه الجغرافيا وبنحكي عن التاريخ. كل شارع، كل حارة، كل ضرب، كل زقاق، كل ميدان، كل حي مليان بحكايات ناس عاشوا هنا وسابوا علامات كتيرة بنشوفها مع بعض، وبنشوف الناس اللي لسه بيكتبوا تاريخ جديد في أرض مصر المحروسة. احنا سيبنا كوبري الملك الصالح وبقينا موجودين في شارع الروضة، ولو كملنا طريقنا على طول هنلاقي نفسنا على كوبري عباس، ومن بعده بنكون في ميدان الجيزة، وبنكون انتقلنا من محافظة القاهرة لمحافظة الجيزة العريقة التاريخية. شارع المنيل مسار حلقتنا النهاردة هو اللي بيقابلنا يمنا وشمالنا دلوقتي، وعلى بدايته بيكون في ميدان الروضة، وعلى يمنا دلوقتي مسجد شريف بالمنيل، وهندخل يمين وهناخد الشارع رايح جاي، وبعدين هنكمل رحلتنا على طول عشان نزور الجزء التاني من الشارع وهو اللي بيسموه المماليك. دخلنا بالفعل الجزء الصاخب والحيوي واللي مليان محلات ملهاش أول من آخر في شارع المنيل. محلات ملابس وأحذية ومطاعم وكافيهات وسينما ومعامل وصيدليات وبنوك ومقلة لب على محل عصير قصب على فرن عيش على محل خضار. يعني كل حاجة هتحتاجها هتلاقيها في الجزء ده من شارع المنيل، عكس الجزء التاني زي ما حضراتكم هتشوفوا كمان شوية صغيرين. يمكن على شمالنا دلوقتي سينما جرين، يمكن هي مغلقة حاليا، لكن السينما دي اللي موجودة على ناصية شارع قصر المشتهى ليها قصة تاريخية، انها السينما اللي استخبى فيها الرئيس الراحل انور السادات في ليلة ثورة 23 يوليو سنة 52، وكان معاه مراته كنوع من انواع المكر السياسي. يمكن اللي اتفرج على فيلم ايام السادات في جملة قالها احمد زكي على لسان السادات، كان بيقول رحت السينما بحبها يا اخي. السينما دي اللي كان بيتكلم عليها هي سينما جرين اللي لسه سايبينها من شوية صغيرين. عايز اقول لكم ان الشارع يعني زي ما حضراتكم شايفين كده هنا يمكن ضيق الصراحه على انه يكون اتجاهين، ودايما بيكون زحمه في اغلب اوقات اليوم. لكن لو بصينا لتخطيط شوارع القاهرة من أعلى كده أو من خرائط جوجل هتنبهر بالدقة والإتقان في التخطيط. شيء رائع جدا، وخاصة في تخطيط يمكن شوارع المنيل وتخطيط شوارع وسط البلد وتخطيط جزيرة الزمالك. يعني حاجة من الحاجات الجميلة جدا. احنا ما زلنا موجودين في عمق جزيرة الروضة وفي شارع المنيل الرئيسي، وبنتمشى مع بعض وبنتفرج على شوارع مصر وبنحكي حكاياتها. طبعا احنا بنعدي بقى على عدد من، يمكن كان في ميدان اسمه ميدان الباشا، جزء كده من شارع المنيل كان متسمي ميدان، حتى كان معمول فيه زي صينية كده، ولكنها اتشالت في تطوير شارع المنيل اللي اتعمل من فترة قصيرة، وطبعا بقى اجمل بكتير من الاول، لكن يظل برضو محتاج قدر من الاهتمام، ومحتاج ان العربيات اللي راكنه يمين وشمال دي يعني تقل بشكل كبير، او يعني تتمنع الركنه في شارع المنيل عشان يبقى فيه انسيابيه مروريه، لان زي ما قلت لكم يعني معظم اوقات اليوم بيكون الشارع هنا زحمه بشكل كبير. عايز اقول لكم ان المنيل يعتبر واحد من ارقى احياء القاهره، وواحد من المناطق الحية والمهمة وسط أحياء القاهرة الكبرى. زي ما حضراتكم شايفين هو حي سكني، حي تجاري، حي استثماري، مليان بالشركات والمحلات والمطاعم والعيادات والكافيهات. يمكن الميزة الرئيسية طبعا في المنيل هو الموقع، لأنه زي ما حضراتكم شايفين احنا جوه جزيرة موجودة على النيل. كمان المناخ في المنيل صحي وممتاز، وده عشان برضه بتطل على النيل، وده اللي جذب يمكن أسرة محمد علي باشا ان هم يسكنوا هنا في المنيل ويبنوا قصور فيها. يمكن كمان الخديوي اسماعيل كان ليه قصر رائع على ضفاف النيل، ومن قبليه ابوه ابراهيم باشا ووالدته بنت قصر في جزيرة الروضة. يعني كمان والدة عباس حلمي
كان ليها قصر في شارع قايتباي. طبعا الامير محمد علي باشا نجل الخديوي توفيق بنى القصر الشهير هنا واللي اسمه قصر المنيل او قصر الامير محمد علي. كان الشارع اللي على يميننا كان شارع متحف المنيل، وهو اللي على ناصيته على طول موجود القصر ده، ومتسمي الشارع باسم المتحف او اسم المتحف اللي موجود جوه القصر. القصر ده اتبنى سنة 1903، ومع مرور الوقت بقى شجع ابناء الاسره اهل القاهره ان هم يسكنوا في المنطقه ويبنوا بيوت وقصور هنا في المنيل. عايز اقول لكم ان احنا عملنا يوتيرن كده، وكان في وشنا على طول يمنا وشمالنا شارع السرايا قبل ما نعمل اليوتيرن او قبل ما نلف، واحنا راجعين مره تانية عشان ناخد بقى شارع المنيل من الجزء اللي احنا موجودين فيه دلوقتي لغايه ما نكمله لغايه الاخر خالص، وهنكون عند محطه الميه كده او محطه ميه الروضه، وهي الجزء اللي بينتهي عنده شارع المنيل الرئيسي اللي هو يعتبر من أهم شوارع جزيرة الروضة. عايز أقول لكم إن جنب القيمة التاريخية للمنيل كمان الحي يعتبر من المناطق الراقية في محافظة القاهرة للي بيدور على شقة للتمليك أو للإيجار. المنطقة لسه ما زال فيها مباني تاريخية كتير وجوامع ومدارس ومتاحف، ويمكن زي ما قلنا لوجودها على النيل فسعر متر الشقق مرتفع بشكل كبير. عايز برضو اذا كنا بنتكلم عن جزيره الروضه، فمنطقه المنيل هي واحده من 3 جزر في نهر النيل بين محافظه القاهره ومحافظه الجيزه، وهي تعتبر من أرقى أحياء مصر القديمة، واسمها منيل الروضة أو جزيرة الروضة. بيفصلها عن مصر القديمة فرع صغير كده من النيل، وبيربط المنيل بالقاهرة 5 كباري، وبيربطها بالجيزة كوبريين. الكباري اللي بتربطها بالقاهرة الملك الصالح والمنستيرلي والسرايا والقصر العيني ومتحف المنيل، ويربطها بالجيزة كوبري الجامعة وكوبري عباس. كمان عايز اقول لكم ان حي المنيل على مر التاريخ يعني كان مشهور بكونه مقر اقامه كتير من الملوك والاعيان والاجانب، وده يمكن اللي بيفسر التصميم المعماري المميز في المنيل من فيلل وقصور ويعني اطلالات رائعه على النيل. يمكن طبعا لو دخلنا على الشوارع اللي على يميننا دلوقتي او كل الشوارع اللي على يميننا بتوصلنا لشارع من اهم شوارع المنيل برضو، وهو شارع عبد العزيز آل سعود. ان شاء الله هيكون لينا رحله جواه هنحكي عنه وهنتفرج عليه برضو في الاتجاهين، برضو من الشوارع المهمه جدا جوه المنيل، وهو شارع عبد العزيز آل سعود. وهو الشارع يعتبر هو كورنيش المنيل بقى، هو الشارع اللي موجود على نهر النيل بشكل مباشر. حي المنيل زي ما كنا بنتكلم من شويه صغيرين هو اداريا تابع لحي مصر القديمه، بيمتد على ضفاف نهر النيل يعني بطول حوالي 3.5 كيلومتر. وطبعا المنيل في وسط البلد تقريبا، يعني قريب من معظم احياء القاهره والجيزه المشهوره، يعني قريب من الدقي والمهندسين والمعادي والزمالك ووسط البلد. وهتلاقوه كمان قريب من الطريق الدائري، وقريب من شارع الهرم زي ما كنا شايفين لو عدينا كوبري عباس، وقريب من فيصل، وقريب من كورنيش المعادي. يعني بصراحة حاجة مميزة جدا ومنطقة مميزة جدا في القاهرة. منيل متقسمة جزئين، جزء شمالي واسمه منيل الروضة، وبيمتد من شارع الروضة لغاية فندق المريديان، وموجود فيه ميدانين، ميدان الباشا اللي قلت لكم عليه من شوية صغيرين، وميدان المنيل أو ميدان الروضة. والجزء الجنوبي بقى وهو اللي معروف باسم المماليك اللي هنروح له بعد ما نعدي شارع الروضة، وبيمتد بقى من شارع الروضة ولغاية ما نوصل لقصر المنستيرلي تحديدا عند مقياس النيل. موجود فيه ميدان رئيسي وهو ميدان المماليك هنعدي عليه كمان شوية صغيرين. الاهم الشوارع في المنيل هو الشارع اللي احنا فيه، هو شارع المنيل وشارع عبد العزيز آل سعود اللي كنت بقول لكم عليه. في شوارع المقياس وشارع الروضه وشارع الاخشيد، مجموعه كبيره جدا من الشوارع. معظم الجزء اللي زي ما قلت لكم بعد ما نعدي شارع الروضه بتسمي كده باسماء المماليك. عايز اقول لكم ان كل اللي سكن في المنيل ويمكن سابه لاي سبب بيتكلم عنه بحب وبعشق بشكل كبير، وبيقول ان الحي ده بالنسبه ليه هو حياته. بيبقى حريص انه يزوره بين وقت للتاني ويزور صحابه وعيلته. يعني لو لسه عيلته عايشه هنا بيحب ان هو يجي هنا ويبات مع عيلته بشكل كبير، لانه من الاحياء العريقه زي ما قلت لكم، من الاحياء الجميله جدا. في حي المنيل من الصعب ان تفرق بين الغني والفقير، حي بيجمع كل المستويات. يعني الغني اللي بيدور على سكن راقي، والفقير اللي بيعيش ويتحرك ويشتغل في مهن بسيطة، وكل الناس هنا بتعيش في ألفة وتآخي ومحبة.
يمكن سكن في المنيل عدد كبير من الشخصيات المشهورة، أشهرهم الرئيس أنور السادات وأسرته، والهلباوي أول نقيب للمحامين في مصر، وعبد الحليم حافظ، وكمال الشناوي، وحسن حمدي رئيس الأهلي السابق، والكاتب الكبير محمد مندور، والأديب صلاح المعداوي. يمكن أنا الناس اللي بتكلم عنهم لما يكونوا ساكنين، أنا عارف إن في بعض الناس هيقولوا إن عبد الحليم حافظ كان ساكن في الزمالك، ودي حقيقة بالفعل في شارع بهاء الدين قراقوش، لكن قضى جزء من حياته في الأماكن دي. من أشهر المعالم في المنيل هو مقياس النيل اللي موجود في نهاية شارع الملك الصالح، وبيعتبر تاني أثر إسلامي في مصر بعد جامع عمرو بن العاص، واتبنى سنة 861 ميلادية في عهد الخليفة المسلم المتوكل. كان بيستخدم لحساب قيمة الضريبة على الشعب المصري من خلال قياس فيضان النيل، ومن خلال ده بيعرفوا نوعية المحاصيل اللي هتتزرع، وبيقدروا وبيعرفوا من خلال ده رسوم الضرائب عليها، وده طبعا قبل بنى السد العالي. احنا موجودين دلوقتي في ميدان المماليك اللي موجود في شارع المنيل الرئيسي. عايز اقول لكم ان رحلتنا قربت تنتهي، لانها هتنتهي في نهاية الشارع مباشرة عند محطة المية زي ما قلت لكم من شوية صغيرين. من المعالم المشهوره كمان في المنيل قصر المنستيرلي اللي قلت لكم عليه، وفي كوبري كمان، كوبري خشب كده، وهو كوبري المنستيرلي، كنا زرناه قبل كده في واحده من جولاتنا، ولسه مكملين طريقنا وبنتفرج وبنتعرف على الشوارع اللي بتقابلنا يمنا وشمالنا في شارع المنيل. قبل ما تنتهي رحلتنا عايز اقول لكم ان كلمة المنيل معظم الناس هتتخيل انها جاية من وجود نهر النيل، وان المنيل جزيرة في نهر النيل، لكن الحقيقة ان كلمة المنيل جاية من اختيار محمد علي باشا المنطقة هنا لبناء مصنع لتصنيع النيلة، وده اللي كان بيستخدم في صباغة الأقمشة. طيب في نهاية الرحلة كده، وزي ما قلت لكم في المقدمة، هل بالفعل شارع المنيل بيعبر بشكل كبير عن طبيعة المنطقة؟ اعتقد ان احنا زي ما زورنا المنيل وهنزور ان شاء الله شارع عبد العزيز آل سعود، هتتضح الاجابة على ده بشكل اوسع. اتمنى ان رحلتي النهاردة تكون عجبتكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.